متحليا بمكارم الأخلاق، حيث يقول الله تعالى: حيث يظهر من قوله صلما قطعت واعف عمن ظلمك وأحسن إلى من أساء إليك، متصفا بكل فضيلة وبعيدا عن كل رذيلة، مع أنه سب في بيعة الجاهلية، ولكن الله عز وجل حفظه من أقدار الجاهلية وطهره من دنسها وزكاه من أوساخها، فكان أقبل الناس مروءة وأحسنهم خلقا وأجملهم عشرة، كما وصف ناعته حسان بن ثابت رضي الله عنه: وأحسن منك لم تر قط عيني، وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. هذه نكتة من خلق النبي صلى الله عليه وسلم. وفي الختام أسأل سبحانه أن يمن على جميعنا بدوام العون والتوفيق والاهتداء بهدي رسوله والامتثال بأمره، وأن يسري بقيادنا ويسدد أعمالنا ويجعلها خالصة بوجه الكريم، إنه على ذلك قدير، وهو حسبنا